هذوما المداخلين تاعنا نحب نشكرهم برشا على تواجدهم معنا، ونحبوا نكونوا كما العاده الاجتماع نتاعنا ثري دابور نحبوا رياكتيف، نحبوا نسمعوكم واحنا باش نتكلموا. نبداو بالحليمه الغربي، هي اول مره تجي حدانا، نحبوا نفرحوا بها برشا ونسمعوها باش تحكي لكم بسطه على القطاع السياحي في ولايه بزاف. تفضل اخت حليمه. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. أنا مديرية سياحة بنزرت. أول حاجة نحب نرحم على الضيوف اللي جاوا والبردوا اللي توفاوا في الحادثة الأليمة اللي صارت من مختلف الجنسيات. نتأسفوا برشا الحادث هذايا كوزارة سياحة وصناعات تقليدية. أنا جيت هنا حبيت نحكي شوية على المسالك السياحية. شنو يعني بالضبط شنو المسالك السياحيه، كيفاش نقدروا نستغلوهم بالنسبه للصناعات التقليديه. وزيدا فما اسم جديد اللي هو وزاره السياحه والصناعات التقليديه، يعني حاجه باهيه ما نجموش نفرقوا بيناتهم. دونك المسالك السياحيه هي مختلفه، عندنا مسالك شاطئيه، عندنا مسالك ثقافيه، عندنا دي مونيمون، عندنا مسارح، يعني مناطق مهيئه، مسالك مهيئه تتوجد فيها ثقافة كاملة. دونك المسالك هذه نجمو نستغلوها، نعملوا فيها ليكسبوزيسيون نتاع البرودوي والمنتوج نتاعنا التقليدي. يلزمنا وحدنا، كان فما مهرجان منقوش فيه، وكان مهرجان ممتاز جدا معناتها عاملين يكون ما صارش، اما كان فريمون عنده اشعاع كبير، وكان فيه توا لو بوان سيبتونتينالير اللي توا تعمل تاع سانجا اللي باش يولي هو لو بوان لو بلو هو دو لافريك، معناتها باش يولي ديجا تو سويت فما دي زيفينمون. اما سي فري سي با سا سولمون. عندنا الزون نور تاعنا كلها اللي فريمون اكسترا اوردينير، خلابه ممتازه فيها حاجات خارقين العاده وكي سون تري سوز اكسبلوتي. نشوف نمشي كيما تسميهم توا دار الجنه وكل البلايص هذيك والحويشات، ومعناتها مناطق فريمون خلابه وممتازه وكذا، درتناهم. بون احنا راهو لافونتاج نتاعنا راهو في مازالش نقولوه بكل صدق. سي فري عندنا روتار في التوريزم، اوكي، لكن اللي نقول فيه في الهم عندك ما تختار كما نقولوا ليكزامبل. نقول انا اللي بوتيتر اوروزمون اللي ما اون n'a pas été entaché par le tourisme qui a été appliqué au tourisme. هو احنا مازال سي اون ريزيرف، بون ما خدتش حظها، على الاقل اليوم الوقت اللي باش نمشيو لو بوتونسيال اللي عندنا توا اكتويلمون يلزمنا نكسبلوتيه في حاجات خارقه للعاده، في حاجات معناتها في الديفلوبمون ديورابل دو توريزم، في حاجات فيرت، في حاجات اللي توا بور دريني فير دريني لو توريزم. التوريزم دو باز ما عادش ايكولوجيك، ان بلو دو تايم اجوردي. لشكون نجيبو؟ عندنا احنا ليتورال 200 كيلومتر دو ليتورال، عندنا مناطق خلابه، عندنا ان شاء الله ربي يسهل في المارينا، ان شاء الله تاخذ فينا في الكدا باش تجيك هذيك دابور معناتها باش تجيب لك ناس معينه راقيه في دونك نخليو احنا التوريزم نتاعنا في نوعيه معينه، في نوعيه راقيه من كل النواحي. Donc, si on va faire du tourisme, c'est le tourisme ciblé, tourisme de circuit, tourisme de santé, qui m'a pas, il y a beaucoup de choses au niveau médical lié le tourisme ou lié le sportif. Donc, la vocation de notre région, c'est ça. C'est pas باش نجيب انا راهو لو ماروك في التحكي وتوا ديما نجاحات المغرب راهو كانت قبل نجيبوا اكثر منها. احنا نجيبوا اون فوزي فينير دون لو دون 6 مليون دو توريست بار ان، هي تجيب في 3 ملايين توريست في العام، لكن هي المدخول نتاعها في 3 ملايين الي تريبل دو نوتر. هكا ولا سي توفيق كنت تعرف المقر علاش؟ على خاطرش سي ان توريزم دو لوكس، سي ان توريزم ناس تجي تمشي تصرف هذيك وتصرف في الدار، وعندهم لي كرون بالاس اللي تمشي تو مراكش وكازا والرباط وكذا، معناتها سي دي فيل ولا قدير سي دي فوالا. دونك المشكل فينا احنا نجيفو اون برادي لا تونيزي، رديناها لو بيي لي تروازيس اللي نعرفوهم لي زونسيان تروازيس اللي هما مالوروزمون هردونا في كل شيء. دونك توا لازمنا اون ريفليشي سور اوت شوز ان اوتر توريزم. دونك شو نقول احنا سي اون اي ان ايتا بروت. دونك توا سي اون فا فير دي شوز اون لي فرا في حاجات
معناتها سيبلي معينه اللي تتماشى مع الاجيال القادمه ونخموا للاجيال القادمه. نعملوا توريزم سي اون فا لو فير توريزم ديورابل، ليكو توريزم اللي هي معموله فيه بنزرت وعندنا فيه دي زيتود دو شوم دو كوميرس، عندنا معناتها سيمينار اكستراوردينير نشوف لي ريكومانداسيون. فما لا استراتيجي كي تي فيت بار دي اكسبير انترناسيونال، زاد لا استراتيجي دو ديفلوبمون دو توريزم بنزرت. فوالا دونك راهو عندنا مجالات كبيره. شنو هو توا يلزمنا نمشيو في ثنيه صحيحه، ويلزمنا نتخطاو، ما عادش نقعدوا نتكلموا سيرمون بالخطابات، توا يلزمنا نتحولوا للفعل. هذا هو الجديد. جي ديكوفير دي شوز اكستراوردينير، اللي عندنا طاقات وعندنا ابتكارات وعندنا ابداعات اللي فريمون صافي فريمون بليزير. معناتها كاليتي اكستراوردينير ا تو لي نيفو كو سوا برودري تابي كوراي، معناتها كل شيء حاجات فريمون ابداع. الاشكال فين وفات الوقت، لكن المحل باش يتسكر باهي. علاش ما نقولوش نفكروا بعضنا؟ لكن فما امكانيه هما خلي العرض يولي بيرمانون. اون بو شونجي دو تيم دو طون طون، علاش ما نخليوش نعطيو فرصه ساعه للناس الكل باش تهجم هي ساهل. خاطرش ما نجمش نكون حكر على عباد معينه وبعد. اما علاش نفكروا بيسكو الفضاء موجود في منطقه اللي تعج بالناس، معناتها سي اون زون اكستراوردينير. اي سورتو توا بارتير دو مانتون توا الدنيا باش تحفل، معناتها باش يولي اول حاجه يولي اكسبوزيسيون بيرمانون، ما عادش ديليميتي حتى التوقيت يا خويا، نهز الماكسيموم في التوقيت ونشوفوا صيغه اخرى سيدات. احنا كقطاع نسجلوهم عندنا في المندوبيه في سجل الحرفيين ونمتعوهم بوصولات تسجيل. قبل كانت اسم البطاقه المهنيه فيها اجراءات وقع الاستغناء عليها والغائها، ولينا تو نعطيو وصل تسجيل حرفي. المهني معناتها الحرفي شنو لازم يوفر شهاده في اثبات الكفاءه المهنيه، او شهاده معناتها تثبت من مركز تكوين، والا التعليم العالي في بالنسبه للمتخرجين التعليم العالي، بالنسبه لجماعه البوزار وجماعه الاريميتي. دونك هذوك اللي سون ايبادي دو باسيون تيست بالنسبه للتكوين المهني، خاطر التيست دو كاليفيكاسيون بروفيسيونيل قبل كان يجتازوه عند الصناعات التقليديه، توا ولا معناتها عنده قرابه توا 6 سنوات يقع اجتيازه عند التكوين المهني. ياخذوا شهاده في اثبات الكفاءه المهنيه، وبعد يجيونا الاداره يتحصلوا على وصل تسجيل حرفي اللي به هو ينجموا ينتفعوا بالامتيازات اللي قالت عليهم الاخت. دونك يحلوا الباتيندا اللي به هو ينجموا ينتفعوا يسجلوا روحهم في السيناساس اذا كانوا ما يسوقوش على روحهم سيناساس، دونك يصبوا على روحهم. به هو ينجموا يشاركوا في المعارض معناتها تاع الصناعات التقليديه اللي ضروري معناتها يستظهر بالوصل التسجيل الحرفي. وسنا بالنسبه للصالون الابتكار في الصناعه التقليديه شرط زاد اخر شرط عليهم الباتيندا معناتها ولا الحرفي، اضافه الى وصل التسجيل الحرفي يلزم يكون عنده مهيكل، يلزم يكون عنده الباتيندا باش نجم يشارك في صالون الصناعه التقليديه. المشروع يلزموا حاجات، مثلا انا في الكولتور يلزمني طراز، يلزمني اوفريير، يلزمني برشا عباد الكوما باش نعرفهم من هنا. انا نتشاركوا مع بعضنا ونعملوا اليد في اليد ونعملوا مشروع باهي، يعني نكونوا كيفاش بالكامل وان شاء الله نعودوا يعني سوق ملي المشروع هذاك باش يقدم، خاطر كيما قلنا بركه ما تصدقش، ويلزم المونتاليتي مش نتاع انا بركه نحب نخدم، انا بركه نحب نشتغل، يلزم باسمي حاجه هيك. لا نتعاونوا ونعملوا حاجه ان شاء الله. يلزم في بوان يعني زون توريستيك الوتيل ريزيدونس كيما ريزيدونس نور هكا. اول حاجه يستقطب ناس الريزيدون تاع الاوتيل وحتى الناس اللي من برا، حتى معناتها عبادنا احنا الكويت. في الاسباس هذاك نجموا احنا نجموا ان اسباس ديكسبوزيسيون كو سوا لي برودوي كوزميتيك ا باز ناتوريل، على برشا تاع الجزائر تاع الارجيل فير تو سكي برودوي كوزميتيك، ابيمون زاد تراديسيونيل. نعملوا دي ستوند غاديكا ونجموا نعرفوا معناتها الناس الكل اللي هنا ينجموا يتفاهموا دي ستوند معناتها مندوبية السياحة وكل شيء. وأون في ان سيركوي غاديكا واللي يدخل من باب المدينة وديريكت على اليسار غاديك فما كتابع من يطلعوا،
ويولي غاديك معناتها دي ستون العباد تمشي تقدم غاديك سور لو شون ويكونوا ستون موديلابل معناتها جوست معناتها بريود الربيع والصيف اللي بعديك معناتها بشويه بشويه تولي معروفه تنجم تكون بدايه معناتها. اللي يحب يعمل معناها مشروع ديجا معناها يبدا على قاعده صحيحه، مش انه ياخذ البريه هي الحل، لا لازم يمشي فما ديما باش يمشي فيه باش يكون النتيجه معناها اللي يحبها يوصل لها. ونحب نشكر زادة بصفة خاصة كيف إطار وأعوان غرفة تجارية على الاستقبال الرائع اللي ديما عودونا به، يعطيهم ألف صحة. توا باش نحكيو على إجراءات الحصول على المعرف الجبائي ولا الكارت ديدونتيفيكاسيون هذيك المعروفة بالباتيندا. وباش نشوفوا بعد الامتيازات اللي خولهم، باش نشوفوا الامتيازات اللي منحوا لنا القانون التونسي الجبائي فيما يخص قطاع الصناعات التقليديه. باش يشارك في القضاء مع البروداسيون معناتها باش يكون مفتوح بصفه دائما سي فوزي معناتها تصور صعيب للحرفيين